السلام عليكم، اهلا بيكم في كوبشي جانا. النهارده هنعمل مع بعض سجادة جميلة او مشاية جميلة جدا. ممكن تكبريها باي مقاس انت عايزاه بغرزة الضفيرة. طبعا ممكن تستخدمي فيها كل الالوان، البواقي الخيوط اللي عندك تطلع شيك جدا وجميلة جدا. والغرزة متينة سهلة جدا، هنمشي خطوة بخطوة وان شاء الله تعجبك. لو عجبتك اعملي لايك ومشاركة مع الاصدقاء، ولو جديدة معانا اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله. اول حاجة هعملها العقدة بتاعت البداية. بعد كده بشتغل سلسلة من تكرار العدد 2، 1 2 1 2، وهكرر كده لحد ما اوصل لطول المشاية اللي انا محتاجاها او السجادة اللي انا محتاجاها. انا كده اشتغلت 30 سلسلة، وديت كان نموذج للمشاية اللي انا هعملها. المهم الفكرة بتاعتها ان هي من العدد 2، تكرار من العدد 2. طيب بعد كده باخد 3 سلسلة ودولت كارتفاع 1 2 3، وباخد لفة على الإبرة وبعد 1 2 3 4، وفي الخامسة بعمل عمود بلف بالشكل ده. أنا سايبة سلسلة. طيب بعد كده باخد لفة وبرجع للسلسلة ديت اللي أنا سبتها وبسحب منها الخيط بف. اهو 1 2 3 4 5. يبقى انا سحبت بف من 5 وهطلع منهم كلهم بالشكل ده. تاني هكرر تاني. بعد كده اخد لفة على الابرة وافوت سلسلة واروح السلسلة التانية اخد عمود بلف. بعد كده اخد لفة ارجع الغرزة اللي انا سبتها اسحب منها بف بتاعتي. 1 2 3 4 5، وهخرج منهم كلهم واقفل بمنزلق. ارجع تاني اعيد تاني، افوت سلسلة والسلسلة التانية ادخل واعمل عمود بلف. اخد لفة على الابرة في الغرزة اللي انا فوتها ادخل واسحب 5 لفات منها. 1 2 3 4 5، واخرج منهم كلهم واقفل كده. وبكده هكمل بنفس الطريقة. اخد لفة على الابرة وافوت سلسلة واللي بعدها هاخد عمود بلفة، وارجع تاني اخد من السلسلة اللي انا فوتها بف من 5 لحد نهاية السطر، ونرجع تاني في نهاية السطر. انا كده وصلت لنهاية السطر. باخد لفة على الابرة وفي نفس الغرزة الاخيرة اللي خدت منها العمود الاخير هاخد عمود بلف بالشكل ده. بعد كده برتفع 1 2 3، بضيع الشغل بتاعي. الفراغ ده لا، الفراغ ده هشتغل فيه عمود بلف، وهيبدأ شغلي كله في الفراغات. بعد كده الفراغ الاولاني اللي انا فوتته ده هرجع له تاني اخد منه البف بتاعتي. 1 2 3 4 5، واخرج منهم كلهم واعمل منزلقة. بعد كده باخد لفة على الابرة. الفراغ ده انا خدت منه العمود الاولاني، خلاص مش هاخد منه تاني الا البف. الفراغ ده هدخل واعمل عمود بلف، وارجع تاني للفراغ اللي انا فوتته اخد منه البف بتاعتي. 2
3 4 5 واخرج منهم كلهم منزلقة. بعد كده هاخد لفة على الإبرة، الفراغ ده اللي انا خدت منه العمود ده اللي فات مش هاخد منه حاجة، هروح اللي بعديه اخد عمود بلفة، ارجع تاني للفراغ اللي انا كنت واخدة منه العمود اللي فات اخد منه البف. 1 2 3 4 5 واخرج منهم كلهم واقفلها بسلسلة. بقت عندي منظر الغرزة كأنها زي الضفيرة بالظبط. بعد كده اقرب كده لنهاية السطر لفة. الفراغ ده انا كنت واخدة منه العمود اللي فات مش هاخد منه حاجة، الفراغ ده هاخد منه عمود بلفة. ارجع للفراغ اللي انا كنت واخدة منه العمود اخد منه البف. 1 2 3 4 5 اخرج منهم كلهم بالشكل ده، وارجع اكرر تاني لنهاية الدور ونرجع تاني. انا كده وصلت لنهاية الدور، بقت عندي شكل الغرزة زي الضفيرة، شكلها جميل كده. طيب انا لو عايزة ادخل لون تاني، انا كده وصلت لنهاية الدور، بدخل اللون تاني بالشكل ده. لو انت عايزة تقص الخيط او ترجعي له تاني مش مشكلة. وبقى ارتفع 3 سلسلة وبضير الشغل بتاعي، وباخد الخيط البداية الأحمر معايا وباخد لفة على الإبرة وبشتغل بنفس طريقة الدور اللي فات. بدخل كده الفراغ التاني وبسحب منه الخيط وبشتغل عمود بلفة. بعد كده برجع للفراغ اللي انا فوتته الاولاني ده بسحب منه البف. 1 2 3 4 5 وبخرج منهم كلهم وبقفل بمنزلقة. برجع تاني اخد لفة على الابرة وافوت الفراغ ده، الفراغ اللي بعده باخد منه عمود بلفة. واخد لفة على الابرة وارجع الفراغ اللي انا فوتته اخد منه البف. يبقى هنا كل شغلي اصبح تكرار. هشتغل بالشكل ده لحد ما اوصل للمقاس المناسب اللي انا عايزاه للمشاية او للسجادة بتاعتي، ونرجع تاني عشان نشوف هنقفلها ازاي. انا كده وصلت للمقاس اللي انا عايزاه في المشاية بتاعتي. هاجي دلوقتي انا عايزة ابروزها بعد ما خلصت المقاس الارتفاع بتاعها اللي انا عايزاه. هاجي ابروزها ازاي؟ اجي هنا شايفين قبل النهاية بكذا غرزة، هدخل هنا واجي هنا قبل النهاية بكذا غرزة زي ما قلت لكم، وادخل هنا عندي اهو الفراغ ده بتاع الغرزة، هدخل هنا وادخل الخيط اللي هبروز بيه وارتفع سلسلة واحدة واخد خيط البداية معايا تاني. وشايفين هنا اهو بدخل وباخد حشو وادخل فوق العقدة بتاعت البف واخد حشو واخد هنا اهو هتلاقوا فيه هنا عقدة اهو هاخد حشو، وتاني هنا الفراغ اللي جنبها على طول بتاع الغرزة ده هاخد حشو، وفوق العقدة بتاعت البف وهاخد حشو تاني هنا مكان الغرزة هنا هاخد حشو، وهتلاقوا فراغ هنا اهو
باخد فيه حشو. بعد كده العقدة بتاعة الباف باخد فيها حشو، وبقعد اكرر كده بالشكل ده لحد ما اوصل الزاوية بتاعة المشاية. وصلت هنا للزاوية بتاعة المشاية اللي هو في الاصل ال3 سلاسل اللي كنت برتفعهم كل دور. بدخل في تالت سلسلة بالشكل ده وباخد فيها حشو، وبعدين 2 سلسلة وفي نفس المكان باخد حشو، عشان اكون الزاوية واحافظ على نفس شكلها. وارجع تاني هنا هيقابلني الارتفاع بتاع ال3 سلاسل، هاخد من الفراغ بتاعهم كده 2 حشو، واروح الفراغ اللي بعده واخد 2 حشو، 1 2، وهخليني ماشية كده لحد نهاية السطر. اجي عند الزاوية التانية اللي هي ديت هاخد فيها حشو 2 سلسلة حشو، وفي كل زاوية هاخد كده ونكمل الدور ونرجع تاني. انا كده وصلت لنهاية الدور. هاجي في اول غرزة خدتها واسحب الخيط واخد منزلقة عشان اقفل الدور. بعد كده برتفع سلسلة واحدة. عندي هنا جهة امامية وجهة خلفية، انا هاخد في الجهة الخلفية بس غرز حشو، وهمشي الدور كله بنفس النمط ده. في الجهة الخلفية ادخل واسحب الخيط واخد حشو الجهة الخلفية للغرزة بس واخد حشو. لما اوصل للزاوية نفس اللي خدناه، غرزة حشو 2 سلسلة وغرزة حشو، وهنخلص الدور كله ونرجع تاني عشان نشوف شكل المشاية ايه. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، وده شكل السجادة النهائي او المشاية النهائي. اتمنى انها تكون عجبتك. لو عجبتك اعملي لايك ومشاركة مع الاصدقاء، لو جديدة معانا اشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد ان شاء الله.